السلام عليكم ومرحبا بكم في عدد جديد من حصة دزيري وفحل. في النهار تاع اليوم راح نشوفوا الجزائريين est-ce que يشاهدوا مع واحد ما يعرفوش ولا لا. لا شوفوا معنا يا خو، سقسيك برك معلاش برك باش نخرج شهادة عدم العمل هذاك. قالوا لي اسمع ماشي، قالوا لي زوج شهود. عندي واحد ما نقدرش يا حبيبي. علاش يا ربي يعينك حبيبي. يا حم بابك يا خو برك عباك عرفت خدمة تاع 5 دقائق فهمت ساعة طول باش تشهد معايا. بصح نخاف يكون مشكل هذه الدنيا. ما يكون والو صحيح. على بالي باش نقول بصح ما بالكش بلي في المحكمة بلي كاين عباد بلي راحوا المحكمة على جال الشيء. يا خو رحت باش نخرج هذيك شهادة عدم العمل. قالوا لي لازم لك شهود. شكون هنايا مور les terrains؟ مرمي شتك يا اخو ما شادوش الزور حنا يا اخي. بصح مانيش هنا، ما نخدمش هنا. Normal ما يهمش، عندك carte nationale، permis، passeport عندك. راك رافد. هذا ما كانوش السنة. هاي نروحو نشاهدو. وين؟ نشاهدو. دقيقة بغ نعطي الوقت. انا هنايا، انا ما طولش عليا. قول لي كاع لا لا. انت اللي تسلكني. اي والله. انا شي تشاهد معايا يا اخو دوك نفهمك اصبر. يا اخو عندي شهادة عدم العمل. وشغل خصني شاهد. تما اذا تشهد معايا. تشهد معايا normal. اخو كرفت كوارتك. لا قول لي بغيت تشهد معايا. هذا ما كان. خلينا في علاش يا اخو؟ شهادة عدم العمل برك. باينة بلي ما نخدمش، انا نخدم شوف. لحقوا la justice بهذا الشيء. والله ما سمعتك. كاين الناس اللي لحقوا la justice بهذا الشيء. لا لا هذه وقعت شهادة عدم العمل، هذا ما كان حاجة خفيفة. ربي يجازيك. Les sentiments في الشوفات ما كانش. عندك ما شهدتش انا. ما شهدتش. علاش يا اخو ما فيها والو، تمتم حاجة خفيفة شهادة. معليش بصح مش يقول لا وشهادة الزور، لا وشهادة الزور، لا شهادة عاودها trois fois. ما شهدلكش يا اخو اسمح لي. علاش يا اخو دوك نفهمك بيني وبينك. عندك 200,000 وشهد معايا. بيني وبينك 200,000 ماشي غير ترومبورسي تحفيفه، ترومبورسي 10 تحفيفه. يا اخو انا نعطيك 200,000 وشهد معايا. عيب عليك انا درت 200,000. خلاص ما تشهد معايا. شنو 200,000 ولا؟ خلاص انا حنشهد. هادو يهضروا. كيفاش يهضروا؟ هادو عمر كيما يقول. كيفاش يهضروا؟ نعطيك 200,000 وشهد معايا. هي العفسة ماشي مليحة. علاش والله غير ربي يجازيك يا اخواني حاصل على والله غير راني بالله العظيم ما نشهد معاك. شوف تعطيني 2 ملاير ماشي 200,000. عندي شهادة الزور ما نعرفكش. ديرك شهادة الزور يا اخو ما بكش même pas واش نشاهد. كيف نشهد؟ يصبر شهادة عدم العمل، عندي شاهد الاول، الشاهد الاول يشهد لك باللي انا ما نخدمش، انت زيد شهاد الاميري وهي رايحة يا اخو ونشاهدوا كاع بيناتنا. انا شهادة الزور يا اخو يصبر نهضر معاك، لا نهضر معاك يصبر. واش بك؟ نعطيك 200,000 وشهد معايا نرحم بابك. عطيني 10 ملايين. 10 ملايين عباك نعطيك 10 ملايين والله غير تشهد معايا ماشي غير تشهد معايا فريضة كاع. برك يا اخو باش نقول لك انا نخدم برك هاد الورقة نسحقها. انا نخدم برك باش نخرج هاد الورقة هذا ما. يا اخو ما normal كي نخدم ما تجيناش. لا ما تجيناش ولا تجينا. ما راك تعرف dossier تاع السكن. نخرج شهادة عدم العمل وقالوا لي لازم زوج شهور. عندي الشاهد الاول خصني شاهد deuxième. اي والله جيب الثاني وما خصني ال deuxième انت قاعد تفريها لي. بصح باش ننصحك في حاجة، ننصحك في حاجة نخدم. بصح وشنو شغل اكثر؟ ماشي انا نكذب في رمضان، راك تعرف شغل bricolage خفيفة، ماشي خدمة m'assurer وكلش. برك حبيت نخرجها باش ندير dossier تاع سكنه وكلش، هذا ما كان ماشي حاجة. Problème ما كان والو، هذه دايما ما من تا ولا انا يطلبوا يخرج شهادة عمل لازم يقول لك جيب جوج شهور. تما لو كان ما نوقفش معاك ولا واحد اخر ما يوقفش معاك ما تقدرش تخرجها. ماشي هما قالوا انا حنخرج ورقة بلي ما نخدمش، بصح انا في الحقيقة نخدم. اخي اللي راك باغي ديرو زعما parce que انا راح نخرجوها تمت. ما ياك ما تجيناكش normal. لا لا normal لا يا اخو ما تعطيني واش حب والله ما نقدر. يا اخو هذه الدنيا ونحبوا الاخر احنا. انا وانت ما تشهدش معايا والله غير راني حاصل، والله غير راني حاصل. حبيت تحصلني معاك؟ لا لا 5 دقائق ما نحصلكش معايا. علاش؟ انا عندي وليدي اسمه مهدي وعندي وليدي اسمه ياسين، مانيش حاب انا ندخل الحبس. ماشي تاع عدم العمل برك، ماشي تاع شي حاجة كبيرة. علاش انا لا لا ما شاء الله. لا لا ما تخدمش بالك ندير تخدم شوية ولا بصح انت من الاول ما كانش عباك باللي نخدم يا اخو، من الاول ما لو كان نسقسيك ولا كذبت. تكذب على روحك، انا واش يا انا أين بنيتي. روحو يا خو، أين روحو؟ تمتم حكاية زوج دقايق. لا لا بزاف. 200,000 يا خو، يا صبر يا خو، يا خو. لا لا طيب non ماكش ما يصير problème في l'état ولا؟ كتب ربي واش كتب. هكذا. Normal. شعبك هذه في الدين وشنو؟ شهادة الزور. Normal شهادة الزور من بعد واش فيها شهادة الزور؟ انا نخدم برك، حبيت نخرجها باش ندفع ال dossier، معليش ياك؟ عارفين بالخساره. اه يا خلاص نخسر. ما شهدت يا اخو، اسمح لي، كان عرفت عاود اخرى نعاونك تمشي معاك الوقت اللي تحب. ماشي ملتزم يا اخو، انا يا اخو نعرف الدين تاعي، النبي صلى الله عليه وسلم نهى شهادة الزور يا اخو. Même كون نعرفك صح ولا غير نجي معاك وين تحب، صح هذه ما نجيش معاك، اسمح لي يا اخو. ياك هنا يشهدوا احنا الهيكا، شوف شوف الهيكا، شوف من الهيكا، الهيكا تحت. واش راك تشوف؟ واحدة oui caméra. صح والهيكا واش راك يدير؟ كاميرا. كاميرا. حنا نديرو une expérience، انا حنشوفوا برك الغاشي est-ce que يشهد كيما سميتها نتايا شهادة الزور ولا لا. اعتقد هاد الشهادة كباب دير لك مشاكل كبار، كباب توصلك حتى كلها بصراحة مور les barreaux. النبي صلى الله عليه وسلم قال في اصحابه: الا وشهادة الزور، الا وشهادة الزور، الا وشهادة الزور، وقد كررها وقد اردنا انه قد سكت. كيما شفتوا كاين اللي شهد معنا وكاين اللي ما حبش يشهد معنا. اللي ما شهدش معنا يعرف صلاحه، واللي شهد معنا نقولوا له اياك ثم اياك، parce que هذه تعتبر من شهادة الزور، وهذه الاخيرة محرمة في الدين ديالنا. Mais bon، هذه c'était برك l'expérience تاع نهار اليوم، مازال نتلاقاو في تجارب جديدة ان شاء الله وفي عدد جديد. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، سلام.